اللين. تا فتحة واو سكون تو. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن: حروف المد واللين. اللين. تا فتحة واو سكون تو. تا فتحة يا سكون تي. تو تي. ثا فتحة واو سكون ثو. ثا فتحة يا سكون ثي. ثو ثي. دال فتحة واو سكون دو. دال فتحة يا سكون دي. دو دي. ذال فتحة واو سكون ذو. ذال فتحة يا سكون ذي. ذو ذي. را فتحة واو سكون رو. را فتحة يا سكون ري. رو ري. زا فتحة واو سكون زو. زا فتحة يا سكون زي. زو زي. سين فتحة واو سكون سو. سين فتحة يا سكون سي. سو سي. شين فتحة واو سكون شو. شين فتحة يا سكون شي. شو شي. صاد فتحة واو سكون صو. صاد فتحة يا سكون صي. صو صي. ضاد فتحة واو سكون ضو. ضاد فتحة يا سكون ضي. ضو ضي. طا فتحة واو سكون طو. طا فتحة يا سكون طي. طو طي. ضا فتحة واو سكون ضو. ضا فتحة يا سكون ضي. ضو ضي. لام فتحة واو سكون لو. لام فتحة يا سكون لي. لو لي. نون فتحة واو سكون نو. نون فتحة يا سكون ني. نو ني. همزة فتحة واو سكون أو. همزة فتحة يا سكون أي. أو أي. با فتحة واو سكون بو. با فتحة يا سكون بي. بو بي. جيم فتحة واو سكون جو. جيم فتحة يا سكون جي. جو جي. حا فتحة واو سكون حو. حا فتحة يا سكون حي. حو حي. خا فتحة واو سكون خو. خا فتحة يا سكون خي. خو خي. عين فتحة واو سكون عو.
عين فتحة يا سكون عي، عو عي. غين فتحة واو سكون غو، غين فتحة يا سكون غي، غو غي. فا فتحة واو سكون فو، فا فتحة يا سكون في، فو في. قاف فتحة واو سكون قو، قاف فتحة يا سكون قي، قو قي. كاف فتحة واو سكون كو، كاف فتحة يا سكون كي، كو كي. ميم فتحة واو سكون مو، ميم فتحة يا سكون مي، مو مي. واو فتحة واو سكون وو، واو فتحة يا سكون وي، وو وي. ها فتحة واو سكون هو، ها فتحة يا سكون هي، هو هي. يا فتحة واو سكون يو، يا فتحة يا سكون يي، يو يي.